السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد من افكار اللانش بوكس الاسبوع 28. في الفيديو ده هنشوف اولادي بياخدوا معاهم ايه كل يوم وهم رايحين المدرسه، ولما رجعوا هنشوف هم اكلوا ايه ورايهم ايه. يلا نبتدي على طول. ما تنسوش كمان تدوسوا على سبسكرايب او اشتراك اللي باللون الاحمر وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد من القناه. تعالوا نشوف هم هياخدوا ايه يوم الاحد ان شاء الله. هم كلهم تقريبا هياخدوا نفس الحاجه بالظبط، فكلهم هنا هياخدوا عيش فرنسي محشي ببيبروني وحاجه حلوه من بيك اب ميني، وشويه هنا من بيك رولز بالبيتزا، فراوله مع توت، ومن تحت فيه خيار. وكلهم هياخدوا نفس الحاجة كمان مع عصير اللي هو اسمه سان بلاست، عصير بالتفاح اورجانيك 100% عصير. وده كل حاجة هنشوفهم لما يرجعوا ان شاء الله. السلام عليكم. العطافير رجعوا البيت وهنشوف هم اكلوا ايه النهاردة. هبتدي الاول بهنا، هي بتقول ان هي اكلت كل حاجة، فهنا ما شاء الله كل حاجة خلصانة. نشوف سما، هنا ما شاء الله برضو اكله كل حاجه. عندنا بقى مشكله ان ميزو نسي اللانش بوكس بتاعه في الحضانه، والنهارده اخر يوم ليه في الحضانه فمش عارفه يعني مش عارفه هقدر اروح بس اسالهم على اللانش بوكس ولا اعمل ايه. فان شاء الله خير. ده كل حاجه، هنشوفكم بكره ان شاء الله مع اخر يوم، لا مع تاني يوم في الاسبوع ده. السلام عليكم. السلام عليكم. تعالوا نشوف البنات هياخدوا معاهم ايه يوم الاثنين ان شاء الله. هو ميزو كده خلاص مش هيروح الحضانه تاني علشان الشهر خلص، وخلال الشهر الجاي البنات كمان هيقعدوا في البيت، فهنبقى كلنا قاعدين مع بعض يعني يلا البهجه. عندي هنا البنات هياخدوا ساندوتش نوتيلا مع زبده فول سوداني، وانا بحط معلقه صغيره زبده فول سوداني مع نص معلقه صغيره نوتيلا في كل ساندوتش، وقطعته بالقطاعه الجديده اللي انا جبتها من التميمي ماركتس، وانا وريتها لكم في المشتريات. هحطها لكم ان شاء الله المشتريات دي في صندوق الوصف اللي حابب يشوف الفيديو كامل. وهنا كمان هياخدوا لا حليب، كنت لسه اقول لبن، حليب عشان الناس بتتلخبط. وحاجه حلوه هنا من كندر شوكولات، هما اللي اختاروها المرة دي، وتفاح اخضر شرايح، بس انا للأسف ما عنديش ليمون، واكتشفت بعد ما قطعت التفاح ان انا ما عنديش ليمون، فمش عارفة ايه اللي هيحصل، يعني هيسود ولا ايه اللي هيحصل، فربنا يستر ان شاء الله. وشوية من الزيتون الاسود. ده كل حاجة، وهنشوفكم لما يرجعوا ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. النهارده رجعنا من المدرسة، هنوريكم ايه اللي احنا اكلناه. تبتدي بمين؟ من سنة. النهارده انا اكلت التفاح وسبت شوية من الزيتون، اكلت 2 من السندوتش، واحدة من السندوتش، وخليت العصير لبن. ما اكلتش ليه النهارده؟ زي خلاص يلا يا هنا تعالي وريني انتي اكلتي ايه. النهارده انا اكلت التفاح وانا اكلت نص من السندوتش الشوكولاته. ليه ما اكلتوش السندوتش؟ وهي خلصت، مش خلصت الشوكولاته عشان بس خلصت. وده كل حاجه، وهنشوفكم امتى؟ بكره ان شاء الله. السلام عليكم. تعالوا نشوف الاولاد هياخدوا معاهم ايه يوم الثلاث ان شاء الله، اخر يوم في الاسبوع ده. هما هيقعدوا يوم الاربعاء في البيت. هما هيخلصوا المراجعه بتاعتهم على يوم الثلاث، ويوم الاربعاء الحفله بالليل، فقالوا خلاص ممكن يقعدوا علشان يكونوا نايمين كويس، مش صاحيين من الساعه 5 الفجر يعني كده. ويوم الخميس هيقعدوا كمان علشان يراجعوا. فكمان ميزو بكره ان شاء الله يروح الحضانه ساعتين بس يعني، فهنشوف هم هياخدوا ايه. عندي البنات هنا هياخدوا ساندويتش في اسمه ايه ده، برجر دجاج مع خس ومايو كاتشب، وهنا فراولة مع توت. وعندي هنا هتاخد اللي هو دانة شوكولاتة مع البسكوت الابيض ده، وسام هتاخد دانة فانيليا مع بسكوت الشوكولاتة، وهما الاتنين واخدين المعلقة بتاعتهم. بالنسبة لميزو هو عايز ساندوتش
جبنه رومي مع بيبروني. هو بيسميه حراق عشان هو فيه حرق سنه صغيره، فبيسميه عايز جبنه رومي مع الحراق، فهياخد الساندوتش اللي هو بيحبه. برضو هنا مع شويه من الفراوله والتوت الاحمر، وهنشوفكم لما يرجعوا ان شاء الله. السلام عليكم. النهارده هنوريكم احنا اكلنا ايه. النهارده انا اكلت الفراوله والتوت، البودنج البودنج وما اكلتش السندوتش بتاعها. انا هنا انا اكلت كل حاجه بس متخصص عشان كان طعمه وحده. كانت السندوتش ثانيه واحده كمان، كانت التوت. ومعاذ خلص كل اكله. شطور يا معاذ. ده لانش بوكس اللي كان عندهم من يوم الاحد، فروحت جبته النهارده، وهو هنا برضو خلص كل اكله يوم الاحد. ده كل حاجه النهارده. انا خلصت اكل من سندوتش ماشي حبيبي. مش عارفين لسه لو بكره هيروحوا ولا لا، بس لو هيروحوا لغايه الساعه 11 صح؟ صح. فهياخدوا سناك، بس لسه يعني هنتاكد من المعلومه. ده كل حاجه، ونشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. تعالوا نشوف الاولاد ياخدوا معاهم ايه يوم الاربعاء ان شاء الله. بس هوضح لكم انا ليه الاول قلت ان هما 3 ايام علشان بكره ان شاء الله هيكون يوم قصير، يعني هما هيطلعوا الساعه 10:30 من المدرسه. المدرسه قالت ان هي اصلا مش هتكون موجوده، مدرسة الفصل اللي هي المدرسة الأساسية، وهتكون موجودة الأسيستنت بس، وهتعمل معاهم شوية مراجعة كده على السريع وبعدين يروحوا وكده. أنا بناتي من المحبين إن هما يتعبوني ويروحوا المدرسة من غير أي لازمة، فهم الاتنين أصروا إن هما هيروحوا بكرة إن شاء الله. تعالوا نشوف هما هياخدوا إيه معاهم إن شاء الله. فأنا هبعت معاهم حاجات قليلة عشان بس بكرة اما هيروحوا حاجه بسيطه جدا، فحبيت اعمل لهم زي فكره فطار. فهنا هبعت معاهم كوكيز برقائق الشوكولاته هما الاتنين، مع لبن ابيض، شويه من التوت الاحمر، وحته من السلام عليكم. النهارده هنوريكم امبارح احنا اكلنا ايه. هنا انا سبت التوت واكلت الخياره والبسكوت وشربت اللبن. هما امبارح احنا نسينا نصور اللانش بوكس، فده قاعد هنا معانا من امبارح، فالحاجه تقريبا خلاص باظت. سما بس اللي راحت، انا ما راحتش علشان كانت بطنها وجعاها وما كانش في اصلا داعي ان هما يروحوا، وبعدين كلموني قالوا لي محدش جه، ف سما كمان جت بس كانت اكلت اللانش بوكس بتاعها. وبعدين امبارح رحنا كمان الحفله وكانت اكتر من رائعه، الحمد لله اتبسطنا جدا والعيال اتبسطوا. للاسف انا ما قدرتش اصور منها حاجات كتير بنفسي لان هم اخدوا مننا الموبايلات بره القاعه. هم بيعملوا كده بصراحه كل سنه، لان بتكون زي اللي هي الافراح اللي هي بتكون مقسمه سيدات ورجال، فعشان السيدات يكونوا في امان يعني باللبس اللي هم لابسينه وكده، فممنوع ان حد يدخل بالموبايلات. حاولت اصور لكم صور البنات لابسين ايه، وهحطها ان شاء الله في نهايه الفيديو ده كل حاجه في الفيديو ده، وتشوفكم الاسبوع الجاي على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.